السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم بغيت نشارك معكم كاليط. غنحتاجوا جوج بيضات، فروماجه، قبصه الملح، ومعلقه كبيره ديال العسل، كاس معمرش ديال سكر حبيبات، كاس ديال الزيت معمرش. غنحتاجوا الفانيلا وخماره ونص معلقه صغيره ديال الخميره كيماويه. الدقيق حسب الخليط. غنديروا الفرماجه غنزيدوا قبصه الملح، نديروا السنيده، سكر حبيبات، وغنخلطوهم. نحاولوا غنستعمل يدي باش ديك الفرماجه تدخل مزيان، متبقاش كندخلها مزيان مع السنيده. كندخلها مزيان مع السنيده. كنزيدوا البيض، جوج بيضات عندنا، ونبقاو نخلطو بالطراب، نخلطو مزيان خصهم ينسجموا مزيان. نزيدوا الفانيلا، نزيدوا معلقه كبيره ديال العسل، نخلطوا مزيان العناصر. نزيدوا الزيت، العجينه ملي جمعناها ولات على هذا القوام. ما خصهاش تكون مطلوقه بزاف وما خصهاش تكون قاصحه. دابا غندوزو ندوزها بالمدلاك، نسرحوها بالمدلاك.
نديرو على واحد السمك ما يكونش رقيق بزاف ما يكونش غليظ بزاف. مستمرين كنسرحو فيها. نديرو شويه دقيق على سطح العمل. ونبقاو مستمرين كنسرحو فيها. كنسرحوها على هذا الشكل. كنقطعوا ليها الجوانب ديالها باش نقادوهم. كنوجدوا البياض ديال البيضه، كنديروا فيه معلقه ديال، انا درت فيه معلقه صغيره ديال الكاكاو المر. ممكن ديروا فيه ساشيه ديال قهوه سريعه الذوبان. كنخلطوه مزيان. كندير واحد الشيته وكندهنوا الوجه، ندهنوا الوجه كامل. صافي وكندوزو نقادوها بالفورشيط. كنجيبو فرشيطه وكنبقاو نديرو لها هكذا. كنبقاو مستمرين تنكملو على هذا الشكل. كنجو في الاتجاه المعاكس وكنديرو لها هكذا. كنبقاو مستمرين تنكملو على هذا الشكل. وكندوزو نقطعوها قطع متساويه. نقطعو على القياس اللي بغينا نديروها دوائر نديروها، بغينا نديروها هلاليات، الشكل اللي بغينا. انا اختاريت نرشها بكاوكاو كومكاسي. انا درت هذا ايفيلي، بغيت نقول لكم ايفيلي قلت لكم كومكاسي. المهم اللي عندكم ديروه. قدو باللي كاين، ممكن ديروا الزنجلان، ممكن ديروا كوك، ممكن تخلوا معاه كاك، حتى هما كيجيو زوينين في المنظر. وغندوزو نرتبوهم في الطاوه ديالنا. الطاوه دهنتها بالزيت باش ما يلصقش لينا، ودير لها الورق ديال الطبخ حتى هو راه باش ما تلصقش. كنبقاو مستمرين كنرتبوهم في الطاوه. الفران يكون على نار متوسطه، نكونوا حميناه من قبل ونخلوه على نار متوسطه. غنبقاو مستمرين كنرتبو فيهم تنكملوهم. الجاليط ديالنا طاب وجا محمر ومقرمش وزوين، كيجي مقرمش وزوين دغيا يذوب في الفم. كنتمنى يعجبكم. انا خرج ليا هذا القياس. كيجي زوين في الكوتي وفي الفطور، حتى في الفطور ممكن تقدموه
اي شكل بغيتو تقدموا عليه قدموا عليه. انا قطعت مستطيلات، ممكن ديروا كويرات، ممكن ديروه هلاليات، الواحد كيبدل. وكتنسمي باي حاجه بغيتي وتزيني باش ما بغيتي. انا زينت بكاوكاو ايفيلي، كنديري اللوز ايفيلي ولا كونكاسي ولا الكوك، ولا تخلوهم هكذاك راه كيجيو زوينين بنان رائعين. كنتمنى يعجبوكم وتجربوهم. الى عجبكم الفيديو ديالي ديروا لايك واشتراك باش يوصلكم كل جديد. اللي باقي ما اشتركش باقي يلا دخل الجديد، مرحبا به ومرحبا بكم كاملين، اللي مشترك قبل واللي يلا جا مرحبا به. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، والى فيديو جديد ان شاء الله نقدمه الجديد.